ناس كتير بتتكلم بتقول احنا بننتقد بس هو مفيش حلول. لا يا باشا، في حلول. اول حاجة في الحلول هنبدأها من ناحية اللعيبة المصريين اللي انت محتاج في اسرع وقت تخلص منهم عشان تبدأ تبني صح. اول حد في اللعيبة دي هو يوسف ايمن. يوسف ايمن المقلب اللي جالك بمبالغ قد كده قد كده وبياخد له بالدولار في الشهر وفي السنة، وانت استفادتك منه صفر، واللي جابه لازم يتحاسب ويطلع بره تاني. تاني لاعب اللي هو محمود عبد المنعم كهربا. محمود عبد المنعم كهربا المنتهي، خلاص هو منتهي كلاعب في نظري انا، منتهي. يروح مطرح ما يروح بيراميدز، يروح الحته اللي هو عايزها، ربنا يوفقه ويكرمه. ضحى عشان خاطر الاهلي واستفاد وخد بطولات ما كانش يحلم بيها غير مع النادي الاهلي. تالت لاعب خالد عبد الفتاح الزملكاوي، وانا قاصد اقولها وقاصد كلمه الزملكاوي، اللي هو لا العقليه ولا البروفايل بتاعه يصلح ان هو يكون لعيب في النادي الاهلي. اما الرابع والاخير فده ممكن تكون بالنسبه لك انت مفاجاه، بس اقسم بالله انا بتكلم عشان خاطر ربنا مش عشان خاطر حد. هو امام عاشور. امام عاشور بمشاكله، بالقواضي اللي كل يوم والتاني بتجيلنا من طريقه، بالمشاكل اللي بيعملها على الدكه ويقلب وشه ويتخانق عشان بيقعد احتياطي. لا يا باشا، سعادتك ما تلزمناش. ده غير ان كده كده اصلا مستواه واقع وضايع بقاله كتير جدا جدا جدا. وجوده في النادي هيعمل لنا مشاكل. اللعيب اللي ما يقعدش احتياطي وبرضاه ماتش واثنين وعشرة حتى ملوش مكان في الاهلي. اما بقى للعيبه الاجانب فعندك الثلاثي المغربي اشرف داري، رضا سليم، يحيى عطية الله. شكرا، كل واحد فيهم ملوش دور. رضا سليم واخد الدكه بالحضن من ساعه ما جه ومش ناوي فارقها. ميرسي تاو كلنا شايفين ظروفه وشايفين حالته وشايفين دنيته مع الاهلي ماشيه ازاي، وبيقلب وشه ازاي، واداؤه اصلا بحالات ازاي. ده ما ينفعش ومش هو ده الجناح اللي الاهلي محتاجه. اشرف داري ربنا يشفيه ويعافيه، واضح كده جدا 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 انها اصابه مزمنه، ما نضحكش على بعض. من ساعه ما جه سيزون كامل اهو بيتكلم لحد داخلين في انتقالات الشتاء ما استفدتش منه بربع جنيه خالص. اما يحيى عطية الله فلما انت هتقارنه بعلي معلول، لا يا باشا، لا يا باشا. علي معلول يرجع ويتأيد عادي جدا تاني، انت ممكن تاخد منه سنه واتنين. انا ثقتي في علي معلول كبيره، وعارف كويس قوي انه بيشتغل على نفسه، وعارف كويس قوي انه لما هيرجع احسن من الاول 100 مره. معاك سنه واتنين تاخدها من علي معلول زي الفل. لما هتعمل كده هيبقى عندك 4 اماكن فاضيين للاجانب. هيبقى عندك علي معلول ووسام ابو علي فلسطيني مش بيتأيد اجنبي. هيبقى عندك 4 اماكن. الفيديو الجاي هنتكلم ايه الاماكن اللي احنا محتاجينها للاجانب دول، بس تجيبهم سوبر. ده الحل الوحيد في اللاعبين عشان خاطر نخش كاس العالم واحنا نافخين صدرنا كده وقادرين نعمل حاجه، مش حصاله.